سلام. اليوم راح نديروا العقدة مع بعض. عندي 3 كيلات نتاع كاوكاو محمص ومرحي، نفس الكيل اللي عبرت به نديروا نص ماء ونص سكر. نخلط هذاك السكر او نذوب هذاك السكر ونحط الكاسرونه تاعي فوق النار. juste يبدا يغلي هذاك ال sirop، نحط الكاوكاو نتاعي اللي راني معبراتو ونقص للنار ونبقى نخلط فيه حتى ينشف، كيما نديرو la pâte à choux كيما راكم تشوفوا هنايا. بعد ما يوجد العقدة تاعي نحيها من فوق النار، نزيد لها مغرف نتاع زبدة او مارغرين وندير لها المنكه اللي حبيت. انا درت لها l'extrait، قطرة نتاع l'extrait نتاع مازهر. نخبيها في porte-manger، ووقت ما نحتاجها نجبدها ونستعملها. راح تلقاوها طرية ومعسله، وصدقوني يا البنات هذا السر ما كاش اللي مدهولكم ويطول. واش تطول الحلويات، سوا تشارك سوا عرايش سوا مقروط، راح يبقى لكم العقدة من الداخل.